كلياتنا، نرجع كلياتنا، هي عند الله. نفسه غالي والحياة غالية، لا تتكلفوا فيه. الجمعة 18/5/2012. ولا حدا يحمل حدا مسؤولية موته أو شهادته. موجودين كلياتنا، المال إرادة طريق فيه. هي لله، هي لله، هي لله، هي لله. مجموعة الشيخ صلاح تجاه عناصر الجيش الحر، عملية نوعية. شايفين شيء؟ ما شايفين شيء. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. عملية نوعية، الجيش السوري الحر. الله أكبر. كمان فجرت. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر يا شباب، الله أكبر على ظهر البيت. ليك ليك عم تطلع ليك. الله أكبر. انبطحوا انبطحوا انبطحوا، حدد محلنا يا شباب، حدد محل، حدد محل. انبطحوا. مين عارفه؟ الله أكبر. الله أكبر. وطي راسك حجي، وطي. حدد محلنا يا شباب، حدد المحل يا شباب، نقبل حالكم. الله أكبر. يا شباب. 18/5/2011. الله يعافيك، اني نقرت لك يا ابن عمي. الله يقويك. بشرف يا وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. لكن الله رمى. والله يا ابن عمي كنا ان شاء الله. يا رب. معارك بين الجيش السوري الحر وجيش الأسد في 18/5/2011 في صرمدة. باب الهواء حدي. باب الهواء. تبادل إطلاق النار، معارك طاحنة. 18/5/2011. ليش بضرب وبعبي. باب الهواء.